Bonjour à tous, bonjour à toutes, ça va tout le monde, ravi d'être parmi vous, moi Monsieur Mohamed Abdel Fattah. طلاب الأعزاء أهلا وسهلا بكم معكم النهاردة Monsieur Mohamed Abdel Fattah. Aujourd'hui on va prendre une nouvelle règle grammaticale très simple, très facile et très importante dans la vie quotidienne. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن قاعدة في الجرامير مهمة جدا في حياتنا اليومية بستخدمها بشكل كتير جدا. À savoir les adjectifs démonstratifs. Alors, la règle, ou bien la leçon de jour, c'est les adjectifs démonstratifs. Les adjectifs démonstratifs, بالعربي تعادل صفة الإشارة. اللي هي هذا، هذه، هؤلاء. Alors, les adjectifs démonstratifs sont besoin pour indiquer les choses ou bien les personnes. يعني أنا بستخدمها عشان أشاور أو أحدد الأشخاص أو الأشياء. Les adjectifs démonstratifs صفات الإشارة اللي هي هذا هذه هؤلاء وليكن مثلا نقول مثلا هذا ولد هذه بنت هؤلاء الأطفال etc. وهكذا. بيقول لي les adjectifs démonstratifs il y a 4 adjectifs démonstratifs. أنا عندي يا حبايبي 4 أو 4 adjectifs démonstratifs 4 صفات إشارة لكل واحدة استخدام مختلف ومعنى معين. وليكن premier adjectif ce, cette, ce, يعني هذا set برضو هذا set هذه وطبعا البلوريال بتاع الصفات دي طبعا هو c'est avec s ce avec s. يبقى الفورمة دي أو السلايد اللي انتوا شايفينها دي ده ملخص للادجكتيف ديمونستراتيف. 4 adjectifs ce, cette, c'est, ce, cette, c'est, ce, cette, c'est, هذا هذه هؤلاء. يلا بينا نشوف ازاي بستخدم كل واحدة من الادجكتيف دي. أول صفة معايا ce. قال لي ce semblant devant les noms masculins singuliers. أنا بستخدم ce مع كلمة. الكلمة دي حبايبي بتكون طبعا هي اسم ده بيكون كلمة مذكر مفرد. كلمة مفرد مذكر. باكزامبل على سبيل المثال ce stylo هذا القلم. ce stylo هذا القلم. ce stylo. ce cahier. ce cahier هذه الكراسة. ce cahier, ce cahier, ce disque, ce disque, ce disque, ce piano, ce piano. طبعا كلمة piano اللي هي طبعا البيانو. ce piano. ce chien هذا الكلب. ce chien, chien يعني كلب. ce chien. ce sac. ce sac كلمة sac يعني شنطة أو كيس. ce sac هذه الشنطة. ce costume. ce costume طبعا كلمة costume بدلة. ce costume هذه البدلة. ce livre. ce livre هذا الكتاب. ce livre هذا الكتاب. ce chanteur. ce chanteur. ce chanteur هذا المغني. ce feutre. ce feutre طبعا كلمة feutre القلم الألوان الفلوماستر. ce feutre. ce garçon. ce garçon هذا الولد. ce garçon. ce classeur. ce classeur طبعا كلمة classeur هي الفايل المجلد الكبير. مجلد كبير بحفظ فيه الأوراق والملفات اللي أنا محتاجها. يبقى حبايبي أول adjectif معايا اللي هي ce دي بستخدمها مع كلمة بتكون مفرد مذكر. طيب لوتر adjectif الصفة الثانية سهلة جدا اسمها set. set set اللي هي بالتي واحدة حرف التي الواحد ده set. قال لي set برضو semblant devant les noms masculins singuliers مع كلمة بتكون مفرد مذكر. ايه ده ثواني هي ce مش كانت برضو مفرد مذكر؟ ايوه ce كانت مفرد مذكر. طب set اللي هي تي واحدة برضو الكلمة مفرد مذكر بس في ايه بقى
ميزة بتبدأ commence par une lettre voyelle، بتبدأ بحرف voyelle. طب اللي ما يعرفش اللتر فويل نفكركم بيها، يبقى ست بتيجي قدام كلمة بتبدأ بحرف فويل، حرف لا لتر A E I O H U Y. alors ce sont les lettres voyelles. يبقى انا عندي دلوقتي يا حبايبي ست اللي هي تي واحده بتيجي قدام كلمه، الكلمه دي بتكون مفرد مذكر بس بتبدا بلتر فويل بحرف فويل. باغ اكزومبل، على سبيل المثال، سيت امي هذا الصديق، سيت امي، سيت امي هذا الصديق. كلمه امي كلمه مفرد مذكر صديق، بس هنا الكلمه بتبدا بلتر فويل اللي هو لا لتر ا. سيت امي هذا الصديق. سيت البوم، سيت البوم، سيت البوم، البوم اللي هو الالبوم، البوم الصور. سيت البوم هذا الالبوم. سيت اونكل هذا العم، سيت اونكل، سيت اونكل، اونكل يعني عمي. سيت وازو، سيت وازو، طبعا كلمة وازو اللي هي العصفور او الطير. سيت وازو، سيت وازو هذا العصفور. سيت افيون، سيت افيون، افيون يعني طيارة. سيت افيون، كلمة افيون كلمة ماسكولين singulier mais commence par une lettre voyelle، c'est la lettre A. افيون بتبدأ بلتر بحرف فويل اللي هو الأ، هتبقى سيت افيون هذه الطائرة. سيت اورديناتور، سيت اورديناتور، كلمة اورديناتور أخدناها قبل كده، برافو، كمبيوتر، هذا الكمبيوتر. سيت اورديناتور، سيت اورديناتور هذا الكمبيوتر، اورديناتور. سيت أم، سيت أم هذا الرجل. كلمة أم يعني مان، رجل، كلمة مذكر بتبدأ بلتر فويل حرف الأش هنا حرف فويل. سيت أم. سيت أوتيل، سيت أوتيل، سيت أوتيل هذا الفندق. سيت أوتيل، سيت أوتيل، أوتيل يعني فندق. سيت أونكل هذا العم. سيت أوبيتال، أوبيتال مستشفى، كلمة ماسكولين singulier commence par une lettre voyelle, c'est la lettre H. C'est hôpital. C'est étudiant, c'est étudiant, c'est étudiant، كلمة étudiant طالب، étudiant طالب، c'est étudiant هذا الطالب. c'est élève هذا التلميذ، c'est élève. أخلي بالي يا حبايبي كلمة élève تنفع للاتنين ماسكولين وفيمينا، بس اللي بيحدد لي نوعها بقية الجملة. يعني لو جملة كاملة، لو مثلا نقط إلاف صابل عمر، طبعا هذا التلميذ اسمه عمر، يبقى هنا كلمة إلاف ماسكولا هختار ست التي واحدة. ست إلاف هذا التلميذ. ست أجندا، ست أجندا، ما تستغربش النطق، أنا مش بقولها أجندا، مش أجندا، لا أجندا. ست أجان، أجان، أجندا، ست أجندا هذه الأجندة. cet enfant، cet enfant، cet enfant، كلمة enfant طفل، نفس الحكاية طفل. الكلمة دي مش بتتغير في الفيمينا، فبرضه اللي يبين لي نوعها لو الجملة كاملة. مثلا cet enfant s'appelle علي، هذا الطفل اسمه علي. cet enfant s'appelle Marie، هذه الطفلة اسمها ماري أو مريم. cet arbre، كلمة arbre شجرة، cet arbre هذه الشجرة. يبقى انا دلوقتي يا حبايبي اخلي بالي من حاجتين اتنين، في حاجتين اتنين، في اتنين ادجكتيف او صفتين اتنين للمذكر. اول صفة سو، تاني صفة ست التي واحدة، بس الفرق ما بينهم ايه؟ ان الست مع كلمة بتبدأ بلتر فويل. طيب الصفة اللي بعد كده سهلة جدا، ست، ست افيك دوبلو تي، اللي هي بدوبل تي اللي هي باتنين تي، دبل تي. ست هذه s'emploie devant un nom féminin، بستخدمها مع كلمة singulier بتكون مفرد بس féminin مؤنثة، كلمة féminin مؤنثة. par exemple cette femme هذه المرأة، cette femme،
cette femme هذه المرأة. cette maîtresse cette maîtresse cette maîtresse هذه المعلمة. cette télévision cette télévision هذا التلفاز أو هذا التلفزيون. cette télévision. cet ami cet ami هذه الصديقة. كلمة ami هنا كلمة féminin معناها صديقة أو صاحبة. cet ami. cette école cette école هذه المدرسة. cette école cette école. واحد يقول لي يا مستر école هنا بتبدأ بلتر فويل وست آخرها او، المفروض تبقى تي واحدة. أقول لك لأ، خلي بالك ست دوبل تي اللي هي بدبل تي دي لكلمة مؤنثة بس، سواء كانت فويل أو مش فويل هي لكلمة مؤنثة. أمال إيه اللي له علاقة بالفويل؟ لو كانت مسكولة هتبقى السيتي واحدة خلاص. إنما أنا ست إيكول لكلمة مسكولة وفيمينا. ست إيكول عفوا لكلمة فيمينا سواء كانت فويل أو مش فويل. ست إيكول ست إيكول هذه المدرسة. ست فوتو ست فوتو هذه الصورة. une فوتو فوتو يعني صورة كلمة مؤنثة. ست جوم هذه الأستيكة. ست جوم هذه الأستيكة. ست مير ست مير هذه الأم. ست جيتار ست جيتار هذا الجيتار. ست جيتار. ست في ست في هذه البنت. أنا عندي المقطع ده يا ولاد اسمه إي الإي ال ال أو بنطقها إي. ست في هذه البنت. ست راجل هذه المسطرة. راجل مسطرة أو قاعدة اللي احنا بنشرحها دلوقتي. ست راجل. ست كلاس كلاس كلمة معناها فصل حجرة الدراسة أو الفصل كلمة فيمينا. ست كلاس. الادجكتيف اللي بعد كده سهلة جدا ومهمة. سي قال لي سي من شكلها كده أعرف إن هي سومبولوا افيك لو بلوريال مع كلمة جمع سواء كانت مسكولة أو فيمينا. يبقى سي لكلمة جمع. الكلمة جمع بيبقى آخرها طبعا بتنتهي إما بإس أو إكس أو في بعض الأحيان بزد. باغزومبل سي في هذه البنات. سيز إليف سيز هنا يا ولاد أنا هنطق حرف الإس زد عشان نجيب بعده طبعا إيه لا لتر أو أو حرف فويل. سيز إليف هؤلاء التلاميذ. سيز وازو هذه العصافير. سيز أمي سيز أمي هؤلاء الأصدقاء. سيز أنفون سيز أنفون هؤلاء الأطفال. إيه سي ساك سي ساك هذه الحقائب أو هذه الشنط. يبقى أنا دلوقتي عندي 4 adjectifs démonstratifs 4 صفات أساسية هما ce cette cette c'est ce سي او دي لكلمة مفرد مذكر. ست تي واحدة لكلمة مفرد مذكر بس بتبدأ بحرف فويل. ست دوبل تي اللي هي دبل تي دي لكلمة مؤنثة. والسو افيك اس سي لكلمة طبعا هي ولاد كلمة جمع. طب نوت بيا اخلي بالي من ايه بقى؟ انا عندي سو لو جاي بعدها فيرب طبعا فيرب اتر بعد سو فبلاقي عندي حاجة اسمها سي وحاجة اسمها سوسون. سي للمفرد وسوسون للجمع. طبعا معناها هذا وهذا او هؤلاء طبعا او انه وهكذا. باخد اكزامبل مثلا لما اقول c'est une gomme c'est une gomme c'est une gomme انها استيكة او هذه استيكة. c'est une gomme في البلوريال. ce sont des gommes ce sont des gommes طبعا جمعها. نقول مثلا c'est un livre c'est un livre هذا كتاب في البلوريال. ce sont des livres ce sont des livres. c'est un stylo c'est un stylo هذا قلم. ce sont des stylos. Maintenant mais un adjectif démonstratif convenable استخدم او اختار او حط اداة صفة إشارة مناسبة. بيقول لي piano ce cette cette c'est
كلمة بيانو دي كلمة يا ولاد معناها بيانو مفرد، فبالتالي هيبقى إما سو أو ست أو ست. كلمة بيانو كلمة مفرد ماسكولا مذكر، فاختار إيه بقى؟ مين الشاطر اللي هيقول؟ برافو، سو بيانو. سو بيانو، هذا البيانو. ألبوم. ألبوم الصور. ألبوم كلمة مفرد ماسكولا مذكر. طب اختار سو ولا ست التي واحدة؟ اخلي بالي كلمة ألبوم كلمة مفرد مذكر بتبدأ بحرف فويل. طب فين هنا بتاعت الحرف الفويل وتكون مذكر؟ برافو، ست التي واحدة، ست ألبوم. شونسون. شونسون طبعا كلمة شونسون أغنية. شونسون يعني أغنية، كلمة فيمينا، كلمة مؤنثة. طب وأنا مغمض كلمة فين الأدجكتيف بتاع الفيمينا؟ طبعا برافو، ست شونسون. تريزور. تريزور الكنز. طبعا الكلمة جمع بلوريال آخرها اس وأنا مغمض، سي تريزور، هذه أو هذا الكنز، سي تريزور. غارسون ولد. غارسون كلمة ماسكولين سنجوليي، كلمة مفرد مذكر، طبعا هتبقى سو غارسون. أونغار كلمة أونغار يعني أونغار حظيرة، العشة بتاعت الطيور والحيوانات دي. تمام. الكلمة دي يا ولاد ماسكولين. واحد يقول لي يا مستر أش هيبقى سيت أونغار، هقول لك لا خطأ، اصبر. كلمة أونغار هنا يا ولاد الأش في الكلمة دي أش أسبيري. بكل بساطة الأش في الكلمة دي مش لتر فويل، مش حرف فويل، فبالتالي هيبقى سو أونغار. سو أونغار. يبقى خلي بالي هنا الأش في الكلمة دي مش لتر فويل. سو أونغار. سو أونغار. تاي كريون. تاي كريون براية، طبعا كلمة ماسكولا، سو تاي كريون. شوميز. شميز يعني قميص او ملف. هنا طبعا شوميز كلمة فيمينا، هتبقى ست شوميز، هذا القميص. سورلينيور. اللي هو الهايلايتر. طبعا الكلمة دي ماسكولا، هيبقى سو سورلينيور. écolier مش مدرسة، écolier برافو، تلميذ في مدرسة، تلميذ. écolier الكلمة دي يا ولد مفرد مذكر بيبدأ بحرف فويل، طبعا هيبقى ست écolier هذا التلميذ. أجندا، وانا في النطق بتاعها انطقها ازاي يا ولاد؟ أجندا هيبقى سيت أجندا برافو. أجندا كلمة ماسكولا بتبدأ بلتر فويل، هيبقى سيت أجندا. طبعا ليجوم الخضروات، كلمة بلوريال، سي ليجوم. بكده الدرس خلص. راجعوا الفيديو تاني و اشوفكم ان شاء الله في الفيديو اللي جاي. ميرسي بوفو à la fois prochaine. Au revoir.